شوفوا معايا لابارتي الثانيه، اخر بارتي لابارتي الثانيه ديال التمرين الاول. دونك اشنو عاطينا؟ هما عاطينا احداثيات ديالها زائد واحد و اس 2. زائد واحد و اس 2. واخا شوفوا معايا مزيان، هما قال لك في السؤال حدد قيمه علما ان النقطه ماذا اللي هي احداثيات ديالها زائد 2 أس 2 تنتمي لمبيان الدالة. دونك زائد 2 هنا ماشي زائد واحد. وحنا شنو عطينا جي دو إكس كتساوي 2 إكس موان 5. هادشي اللي عطينا هنا. دونك اش غادي نجيو دابا؟ شوفوا معايا مزيان، غتبعوا معايا هادشي بالمراحل حيت كاين فيها خدمة بزاف. دونك أول حاجة شنو عطينا؟ لدينا جي دو إكس كتساوي إيكالا كوا؟ إيكالا 2 إكس موان 5. وهنا جي دو غنكتبو هادي بلس 2 إيكالا أو كار. هادي كتبناها بحال هكدا. حنا شنو خاصنا هاد إكس تحيد، غنديرو بلاصتها بلس 2. دونك غنديرو جي دو بلس 2 فيما كانت عندي إكس غادي نعوضها بلس 2. يعني هاد إكس ها هي إكس، ها هي الإكس ها هي غنعوضها هنا تولي بلس 2. 2 فوا هي 2 2 بلس 2 هي 4 موان 5. 2 فوا 2 هي 4 دونك هي موان 5. دونك اش كيبان لكم هنا؟ شحال 4 موان 5 سي كومبيان؟ دونك غادي نجيو هنا 2 غتبقى 4 موان 5 هي موان 1. ها هي دابا جي دو بلس بقات مجهوله ولات كتساوي 2 موان 1. غادي نجيو دابا غنعوضو هنا جي دو حنا عندنا جي دو بلس 2 كتساوي او كار. من هادي شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضو هادي بهادي حيت هادي هي دو بلس 2. هادي هي جي دو بلس 2. فاش عوضنا اكس بلس 2 بجي دو بلس 2 دونك خرجت لينا دو موان 1. غادي نعوضو هادي بدو موان 1 إيكالا او كار. غنرجعوها هادي بحال سميتها بحال متطابقة هامة. علاش او كاري دو شكون هي هادي؟ دونك غادي نجيب هادي هنا. شوفوا معايا هاد او كاري غادي نجيبوه هنا. دونك كيفاش غادي نديرو باش نوصلوها نجيبوها هنا؟ شنو خصنا ندير؟ يلا شي واحد يفكر معايا كيفاش غادي نديرو باش هاديك او كاري نجيبوها تما. يلا شنو خصنا نديرو؟ يلا شنو خصنا ندير؟ هادي كامله دونك او كاري. دونك شنو خصنا ندير؟ كيفاش خصنا ندخلو هاديك تما؟ يلا اشنو خصنا نديرو؟ دونك هاهي هاد او كاري اش تولي عندنا؟ ملي غتبقى عندنا دونك هاهي او كاري كتساوي 2 شوف موان 1. جبت هادي هنا وهادي هنا اش تولي تساوي لينا؟ هاد او كاري انا عرفتكم دابا علاش انا بشويه عليا وسكت واحد شويه باش نتوما تفكروا مزيان. دونك علاش؟ حيت او كاري غتبقى هنا. ملي غنجيبو الموان هادي ملي غنحولها تولي موان 2 ملي غنحولها هذا تولي بلس 1 إيكالا 0. عاش تيبان لكم؟ يلا حنا درنا هادشي كامل. اشنو خاصنا نديرو دابا؟ شنو خصنا نديرو؟ اش كيبان لكم هنا؟ هادي اش كتعني؟ هادي كتعني موان 1 دو 2 او كاري إيكالا 0. موان 1 دو 2 او كاري إيكالا 0. دونك كيفاش دو 2 او كاري إيكالا موان 0؟ دونك شناهي؟ دونك هادي علاش؟ حيت هادي أس 2 ناقص 2 في في بي. هادي راه او كاري موان 2 فوا فوا 1 بلس 1 او كاري. دونك هادي هي هادي وصلنا ليها. دونك كتولي عندنا شحال؟ عارفين حنا في المعادلات كنمشي لاو كاري ملي كيكون عندنا معادله. دونك موان 1 إيكالا 0. مشات او كاري عندنا إيكالا 0. دونك عندنا في ايكواسيون غتمشي ديك او كاري. دونك إيكالا 1 وبالتالي قيمه شناهي؟ هي غادي نجيو دابا نكتبوها إلا هي بلس 2 1 au carré. Donc plus 2 1 plus 2 هي 3 au carré هي 1. دونك هي احداثيات ديال هي 3 1. غادي نعاود لكم. لا جي كتساوي 2 اكس ناقص 5 داكشي اللي عطاونا.
غادي نمشيو هنا جي دو ا بلس 2 ايكال ا او كار. هنا جي دو ا بلس 2 جينا عوضنا فيما كانت عند اكس ا بلس 2. احنا درنا النشر 2 فوا ا هي 2 ا، 2 فوا 2 هي 4، دونك 4 موان 5، دونك ها هي زين 2 ا موان 1. واخا نجيو دابا دو جي دو ا بلس 2 غادي نجيو غنعوضوها به، تولي عندي شنو يولي عندي هنا؟ هنا غتولي عندنا ايكواسيون. هاد ايكواسيون باش تفهموا مزيان جبت هادي هنا خليتها وهادي خليتها. واخا حولت كلشي، ملي حولت بدلت الاشاره ديال هادي بدلت الاشاره ديال هادي، ولات عندنا ايكواسيون ديال سميت عندنا ايدونتيتي روماركابل اللي هي متطابقه هنا ا او كاري موان 2 فوا ا فوا 1 بلس 1 او كاري اللي هي ا موان 1 دو تو او كاري ايكال 0. دونك هنا خرجت لينا ا ناقص 1 الكل اس 2 كتساوي 7. دونك حيدنا او كاري، حنا عارفين في المعادله كيفاش كنخرجوا. دونك ا ناقص 1 كتساوي لنا 0، دونك ا كتساوي 1. جينا هنا عوضنا ا، هاد ا عوضناها بواحد، 1 زائد 2 هي 3، دونك 3 1 اس 2 هي 1. وبالتالي احداثيه ديال ا لقيناها والقيمه ديال ا احنا لقيناها صافي. دونك ها هو لابارتي الاولى ديال التمرين واحد حنا كملنا وشكرا.